لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. يا جداه قد وقعت على الأرض صريعا، تطأك الخيل بحوافرها، وتعلوك الطغاة ببواترها، وتصهرك الشمس بحرارتها. قد رشع للموت جبينك، وسكن أنينك، واختلف بالانقباض والانبساط شمالك ويمينك، وأنت تدير طرفا خفيا، فلئن أخرتني عنك الدهور وعاقني عن نصرك المقدور، ولم أكن لمن ناصرك مناصرا، ولمن حاربك محاربا، فلا أندبنك صباحا ومساء، ولا أبكين عليك بدل الدموع دما، فلا أندبنك ولا أبكين عليك فلا أندبنك صباحا السلام على من غسله دمه والتراب كافوره ونسج الريح أكفانه والقنا الخطي نعشاه، وفي قلوب من والاه قبره يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة وأبا الأئمة يا سفينة النجاة وعين الحياة، ما خاب سيدي من تمسك بكم، أمن من لجأ إليكم، يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. يا غريب يا مظلوم كربلاء، إنه ليل وداع والضحى يوم فراق، فيه أعضاء حسين
بين أعضاء حسين قد جرى هذا الفراق، وأحاديث بلاء واصطبار واشتياق، وغدا شلوا سيمسي كل عضو من حسين وحسين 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 ووداع قال فيه الرأس آه يا جسد كيف صبري إذ أرى شمر على الصدر صعد حسين آه ووداع قال فيه الرأس آه يا جسد كيف صبري إذ أرى شمرا على الصدر صعد يهبر الأودى جهابرا بحسام مرتعا هكذا يفصلنا يا ذبحا فأعلو في الردين وحسين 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 وحوار دار ما بين ضلوع باكيات فالأعادي في غد تطحنها بالعاديات فالأعادي في غد تطحنها بالعاديات اسمع قال ضلع ضلع من أضلاع الحسين قال ضلع أبشروا فزنا بحسن الخاتمات كلنا سوف نواسي ضلع أم الحسنين وحسين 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 وخطاب قد جرى من كل حي مقتلى كبد المولى دعت فيه حشاه معولى استعدي كي تري سهما أتى من حرملة أيوا حسينا وسيدا مخرجا مني قهرا مخرجا مني وبالقهر شي يقول الإمام شي تقول الرواية وضعوه على التراب وكان التراب حارا بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله صلى الله على روحك الطيب وبدنك الطاهر يا مولاي يا أبا عبد الله آه
نداع قال فيه خنصر المولى حزين. إخوتي تبقون تسعا وأنا أهوي دفين. بعد يسلب الخاتم مني بجدل الرجز اللعين. يا له من فادحين يبكي عيون الثقلين. أيوا حسينا وسيدا وجرى ما بين كفيه وزنديه وداع. فغدا يفصلها الجمال من دون ارتداع. يسلب التكة من جسم حسين بانتزاع. قاطعا منه يديه بعد مقطوع اليدين. ويلي ويلي أنا صحت بالخيل ارجعي لا تسحقي. جارحة جارحة. ويلي أنا صحت بالخيل رجعي لا تسحقي. أظن حسين ظل والجن نفس به. أنا شفت على التراب وماد رجليه شوية من السحق يرتاح. خليه تقول الروايات الخيل صارت تغدو وتروح على جسد الحسين. ويلي جاث الشمر شفت على صدره. أنا شفت جاثي على صدره وكل ساعة على الهامة يطبره. رفع الصدر رفع الصدر الحسين وقطع نحره. أيوا حسينا وسيدا رفع الصدر الحسين وقطع نحره. ولوع بالذبح فاطمة الزهرة. ولي يقول من بعيد أشوفنهم يهوسون ما تحسين يا زينب. يقولوا بعد بيمن يبت حيدر تلوذون جتلنا حسين والعباس. تدرون ايش قالت؟ تقول انا عفت حسين فوق الترب عريان عريان. اويل على الغريب المات عطشان عطشان. وظلت بالخيام تصراخ النسوان وكلها بكربلة مذبحة الوليان. الروح المن قالت أنا تعنيت للمعركة بهمة أدور يا عم على أبو اليمة. أنا لقيت الشمر ما أجيب يا عم يدفعني ولا خلى نصل يمه. انا تعنيت للحومه وندهته
وراعي الحمية تعذر اخته، أنا العين العمى ولا كان شفته. الشفت يا زينب قالت أنا لقيت الشمر ثاني ركبته، على صدر خي وحزر قبته، تقل له يا خايب شوف صاويب بصدره، يا خايب شوف صاويب بصدره، ألف مية وألف طعنة وطبرة. اسمع لي، غير اللي تعدى الخرز ظهرا هوى فوق ولا عند الخرز فالصم، تقل له يا خايب يا خايب خل اخوي حسين ساعة اود عنا ومدل الموت باع، يا يا ما هو شمامة الحلوة هطباعة، دخل براح روح حسين تظهر تشم حسين وتقلب لجرحة. شم حسين وتقلب لجرحا، ولن الشفر تشم حسين وتقلب لجرحا، ولن الشمر يوكزها برمحا، يقل لها دقوم لو اذبحك فوق ذبحا وخليها على طول الدهر تذكر. نادى الحسين بأصحابه يا أبطال الصفا ويا فرسان الهيجا، قوموا بارك الله فيكم، هذه رسل القوم إليكم. فتبادر الأصحاب واحدا بعد واحد، ثم ابتدر العلويون ما هي إلا ساعة وإذا بالخيام خالية. نظر الحسين إلى خيمة بني عقيل وجد خالية، نظر إلى خيمة بني جعفر وجدها خالية، إلى خيام الأنصار وجدها خالية، إلى خيام العلويين وجدها خالية. وقف في قلب الفسطاط ونادى أمام الناصر ينصرنا، أمام ذاب يذب عنا، أمام معين يعيننا، يا أمام مغيث يغيثنا، من ذا يقدم للجواد ولا متي، والصحب صرعى والنصير قليل. فأتته زينب بالجواد تقوده، والدمع من ذكر الفراق يسيل، فلمن تناديه
والحماة على الثرى صرعى ومنهم لا يبل غليله ما في الخيام وقد تفانى أهلها إلا نساء ولهن وعليل أبا عبد الله هل رأيت أختا أقسى مني تقدم لأخيها فرس المنية قال لا بأس عليك يا زينب أختاه زينب ما لي أرى صوت الرضيع لا ينقطع وبكاءه لا يتوقف قالت أبا عبد الله اعلم لما جفت القراب جفت صدور المرضعات فلا ماء ولا لبن ما نصنع وقد منعونا من الماء وهذا الرضيع يريد ماء قال أختي آتيني بطفلي أره قبل الفراق فأتيت بالطفل لا يهدأ والدمع مراق جاءت زينب بالطفل الرضيع قدمته إلى الحسين عليه السلام وضمه إلى صدره ثم قبل ما بين عينيه وتوجه به نحو القوم يا الله رفعه نحو السماء قال يا قوم إن كان ذنب الكبار فما ذنب هذا الصغير إن خفتم أن أشرب الماء فخذوه واسقوه ثم أعيدوه فانقسم الجيش نادى عمر بن سعد يا حرملة اقطع نزاع القوم حكم سهما في كبد قوسه يقول حرملة رأيت الرضيع بين يدي الحسين وهبت الريح أزالت القماط عن منحريه فرميته وذبحته من الوريد إلى الوريد أيها حسينا يا فأخرج الرضيع يديه من القماط واعتنق رقبة الحسين أيها حسينا وضع الحسين يده تحت منحر الرضيع فامتلأت دماه فرماه إلى السماء فما نزلت قطرة واحدة قال اللهم لا يكون عليك أهون من فصيل ناقة صالح تلقى حسين دم الطفل اش حال ليذبح بحجره اولاده يا ويلي وترس جفه من ورده وذب للسما وللقاع ما خبأ الرضيع تحت ردائه جاء الى المخيم استقبلته سكينه أبا أرى الرضيع قد انقطع بكاؤه وتوقف أنينه لعلك سقيته ماء وجئتني بفاضل الماء أبا أنا عطشان إيش هالمصايب إيش هالفجايع اختنق الحسين بعبرته وأخرج لها أخاها مذبوحا من الوريد إلى الوريد صرخت وأخاه ورضيعا تقل يا بويا الطفل الماي أخذت بسهم العدى مذبوح
جبته شنو الذنب خويا لعملته عطشان ولسانك دلعت. أخذت الرضيع جاءت به إلى أمه والحسين ينظر، قالت له زينب أبا عبد الله كأنك عزمت على الموت. قال كيف لا يعزم على الموت من ليس له ناصر ولا معين. تقول له تعال ادخل الخيمة شوف أطفالك شوف أيتامك. ايش قالت؟ تقول له فرشنا لك الخيمة ارتاح يا حسين وجمعنا لك دمع بكي النساوين. طب يلنا اشفر يا قاك قبل موادع فراق. شوف الوفاء شوف الأخوة. تقل حسين عليك بزينب وقف شوية ما بي بعد وقف على رجلي أشوفك محن طولك حيل ما بي لو توقف عدل لو تنتج علي. لا توقف عدل لو تنتج علي موش انت الامس يمين حين طولك يا طول امي. اي والله الزهراء تقل له بعد ساعه وما اشوفك يا ابو الشيمه ثلاثه ايام راح تنام بالهيمة معظم طيحتك لو حرقوا الخيمة. تقل له اعذرني يا بعد اختك انا معذورة لو عفتك. قال لها زينب تعالي. اجت له وخلى راسها بصدره هذا الأخ الحنون. قال لها زينب طول هالسنوات ما تفارقنا لكن أرد أقول لك حجاية يا زينب. ايش قال؟ انت أمي وانت بويا وانت جدي وعيلتي احضنيني بقوة يا اختي حان موعد ذبحتي. قعدي قبالي يا مهجة فاطمة وغنوة علي وخلي عيونك يا زينب من عيوني تمتلي بذكر ايام الطفولة وياك يا باقي هلي قبل ما يحل السهم يا اختي ويمرد كبدتي تذكرين امنا يا زينب والضلوع مكسرا وضربت المحراب وش سوات بابونا حيدرا وجبد اخونا الحسن يا اختي بالطشيت متنثرا واليوم قدامك بظل للسيف يذبح رقبتي. حسين انا مو خايف على صدري يذبحون الرضيع وما انا خايف عيلتي تتشتت وجسمي صريع
أنا كل خوفي على عمرك بعد عمري يضيع وانت أغلى من حياتي ومن أخواني وعيلتي. وأعظم مصيبة يا زينب من هسايل مدمعي ما هي من ذبحة أولادي ومن أخواني ومصرعي. شنو يا أبا عبد الله؟ ما أنا متصور ما أنا متصور يا زينب تدخلين على دعي يشتم قبالك أبونا ويظل يهشم لثتي. ومن يرد الحصان يصهل بالظليمة من ذعور أرتجيك بكسرة أضلاع أمك بقي بالخدار. أنا ما أريدك تشوفين متربع على صدري أبا عبد الله. ضمني إلى صدرك وودعني الوداع الأخير. ضمها إلى صدره فضمها مولاي ضم الوداع وقال هذا آخر. فشقت الجيب ومال القناع هاجركم الله. ودعها الحسين ودع عياله صعد على صهوة جواده ما إن تحرك خطوة حتى تعلقت سكينة بركابه. أبا حسين امسح على رأسي كما يمسح على رؤوس اليتامى. نزل الحسين صار يمسح على رأسه. إذا عندك بنية تصور، عندك أخت صغيرة تصور. سيطول بعدي يا سكينة فاعلمي من كل بكاء إذا الحمام دهاني. لا تحرقي قلبي بدمعك حسرة ما دام مني الروح في جثماني. فإذا قتل فأنت أولى بالذي تأتينه يا خيرة النسوان. صعد على ظهر جواده ما إن تحرك خطوة حتى تكسرت أعمدة الخيام. والمنادي ينادي وين رايح يا ولينا وين رايح يا ولينا وين رايح يا ولينا وين رايح يا ولينا. هاجركم الله. توجه الحسين نحو المشرعة أزاح من عليها وأخذ من الماء غرفة أدناها من فمه. وإذا بالنداء تلتذ بالماء يا حسين وقد هتكت خيامك. رمى الماء من يديه هاجت غيرته. وصل إلى المخيم وجده سالما فعلم أنها مكيدة من القيام. يا الله عزم إمامكم على الموت. وضع يده على قائم سيفه بسم الله وبالله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. توجه نحو الأعداء لما رأوه مقبلا أحاطوا به من كل جانب. أقبلت عليه الصفوف ازدحمت الألوف واصطكت الأسن والرماية. قلب الميمن ميسره والميسر ميمنه كان يشد فيهم كما يشد الذئب على الشاة فتنهزم من بين يديه. يا الله نادى ابن ساع
ويحكم أتدرون من تقاتلون؟ هذا ابن الأنزع البطين، هذا ابن قتال العراب، افترقوا عليه من كل جانب بالسيوف والسهام والرماح والحجارة، ترى من كل جهة آلاف يضرب الحسين بالحجارة، آلاف بالرماح، آلاف بالسهام، آلاف بالسيوف، آلاف، حتى تمزق جسده، أعياه نزف الدماء والظما، وقف ليستريح روحي فداه، فجاءه حجر ابو الحتوف وقع في جبينه، وحسينا رفع طرف ثوبه ليمسح الدم عن عينه، فبان بياض قلبه، فجاءه سهم مثلث ذو ثلاث شعوب وقع في قلبه، أيوة حسينا، مد يديه إلى صدره، ما استطاع أن ينتزع السهم، فمد يديه إلى قفاه، وصار يخرجه شيئا فشيئا حتى انتزعه بثلثي كبده، أيوة حسينا، سال الدم من صدره كالميزاب، وضع يديه تحت قلبه فامتلأت دما، فخضب بها شيبته، قال هكذا ألقى الله وأنا مخضب بدمي، يا علي يا رسول الله يا زهراء يا صاحب الزمان، صار يتمايل على ظهر الجواد، والجواد يحني ظهره حتى هوى على حر وجهه، أيوة حسينا، صار الجواد يرمح بيديه ورجليه حتى أمن الطلب، توجه نحو الخيام ينادي الظليم الظليمة، من أمة قتلت ابن بنت نبيها، فلما رأينا النساء جوادك مخزية وعليه سرجك ملوية، خرجنا من الخدور للشعور ناشرات وبالعويل صارخات، وبعد العز مدللات، وإلى مصرعك مبادرات، فألفينا الشمير جالسا على صدرك، قابضا على شيبتك، ممكنا سيفه في نحرك، ممكنا له بمهلده، وأنت تنادي وجدته وجدته وجدته، حتى قطع رأس الحسين، وحسيناه وحسيناه وإماماه وإماماه وشهيداه وحسيناه وإماماه، الليلة زينب عند أبو اليمة، الليلة زينب عند أبو اليمة، زينب تودع حسين وحسين يسليها، زينب تودع حسين، الليلة زينب عند أبو اليمة، الليلة زينب عند أبو اليمة، زينب تودع حسين، ميل التراب قبلي نحري، ميل التراب قبلي نحري،
مثل الجمر خويا الرمل حدري، مثل الجمر خويا الرمل حدري، لو شفتي صدري توسلج صبري، من نحري احكي وياك سمعيني. الليلة زينب زينب دي ودع حسين، ميت ودي يفتحها لو جيتي، ميت ودي يفتحها لو جيتي، بالياهل تلقاك يم بيتي، بالياهل تلقاك يم بيتي، انت الهول تتنفس ريتي، وعليك اشبق من تشبقيني. الليلة زينب لو جيت صيحا هلا بهالجية، لو جيت صيحا هلا بهالجية، ويا جيب سكينة ورقية، ويا جيب سكينة ورقية، رغم الجروح 1900، رغم الجروح 1900، بس جيتك هي التداويني. الليلة زينب دوري على خنصر شفي تلقينا، دوري على خنصر شفي تلقينا، مشمور من محبس مسلبينا، مشمور من محبس مسلبينا، البنت رقي اشتاق وسكينا، البنت رقي اشتاق وسكينا، مثلك احبهن وانت تدريني. الليلة زينب يمعون ما وصيك بعيالي، يمعون ما وصيك بعيالي، ام انت تدرين الظنا غالي، ام انت تدرين الظنا غالي، ما زال عندك هم ما بالي، بدرب اليسر وياك تلقيني. الليلة زينب زينب تودع حسين، خويا الخيم من تحترق نادي، خويا الخيم من تحترق نادي، الحقنا يا ريحانة الهادي، بلا راس اقوما واجمع اولادي، بلا راس اقوما واجمع اولادي، عيناك يا اختي من تحشميني. الليلة زينب زينب تودع الليلة زينب عند ابو اليمه تودع حسين زينب تودع حسين الليلة زينب صلى على محمد وآل محمد.